واسمعوا لي هاد التندوفيه هادي تتعطي القلبه وهازه الدعاء، حنا ما علينا غنقولوا معاها امين. يا مولانا لعل كشرة يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام. يا رب الله يخوننا خونوا يا ذا الجلال والاكرام. يا رب الله يقطع عنا اللحم يقطع عمره يا ذا الجلال والاكرام. يا مولانا اللي ما يدور بنا الاستغلال التام ارفدوا عنا يا ذا الجلال والاكرام. فرق ليامتكم ما رفدنا شعرين كاع. يا مولانا يا مولانا انت القادر على كل شيء يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام. لا درت كلمة هو كلمة رجالنا يا جلالنا اعطينا استغلالنا. حنا ما نلوموكش، تزاديتي في تندوف، بلادك هي تندوف، حليتي عينك تما. كنتي تدعي في الجزائر بيناتكم هما اللي جوعوكم وعيشوكم في الاوهام 50 سنة وفي الغبابر وفي القياطن. كنتي كتدعي فينا حنا كمغاربه، ها كتعيي راسك. راه حشومه تدعي في شي واحد هي ارضه وانت كتدعي فيه. اين استقلال بغيتي انت؟ استقلال تندوف وسيري شوفي معاها، ما حدنا مازال ما جبدناش ملف الصحراء الشرقية. سيري شوفي مع الجزائر فين تعيشوا. والدعاء وفريه وفريه، راه باقي تحتاجيه، وفريه لحاجة اخرى. اما حنا معنا راه كضيع الحجرة ديالك تدعي انت في واحد جالس في ارضه. الصحراء مغربية والى الابد. سالينا.